راح ندخلوا dernier chapitre ولا dernier système اللي غادي نقراو عليه في الموديول اون دي فيبراسيون. سيستم فورسي نحلوا عليه ان اكزرسيس ونسيو نفهموا شي فيه هاد السيستم، نفهموا بالاكزرسيس. عندنا هاد الاكزرسيس لا فيش تي دي تاعنا غادي نلخص هاد الهضره اللي كاين هنا. عندنا اون ماس، هاد لا ماس راها لاصقه منا في روسور، لا ماس راها لاصقه في روسور وراها لاصقه في هاد المهم ها لاصقه في الديسك، وهاد الديسك يدور. هنايا كاين خيط، الديسك هاد الخيط غادي يدور على هاد الديسك، وهاد الديسك الخيط تاعه لاصق في لامورتيسور. وحنايا غادي نطبقوا القوه نطبقها على لا سما كي نجبد لا من غادي الغوسور يتكسل، ولا مورتيسور غادي منا المهم راحت لي غادي هنايا يولي هاك، غادي يزيد يتلز. ولا كون نردوها من غادي منا يولي هاك، يكبر الحجم له لداخل. ليسونسيال نفهموا بلي لاماس رانا مطبقين عليها قوه. نروح نشوفوا لي كيسيون تاع في المعطيات. حاجه اللي طاونا بلي لا فورس اللي راها عندنا هي اف 0 سينوس اوميغا تي. شا قالوا لنا لا بروميير كيسيون écrire l'équation différentielle en x pour ce système et donner sa solution. سما خاصهم l'équation différentielle. معناتها كي نسمعوا l'équation différentielle شو قلنا؟ معناتها تاع الاشتقاق، تاع نشتقوا لي زينيرجي اللي راهم عندنا. سما اوتوماتيكمون باش نشتقهم خاص الحاجه الاولى يكونوا عندي. شا عندنا هنايا من انرجي؟ عندنا او سي وعندنا صح نبداو بالاو سي بعدا. عندنا في نعرفوا حنا بلي كاينه او سي روتاسيون، او سي ترانسلاسيون، او سي تاع الانسحاب وتاع الدوران. هنا لا ماس تاعي راها تنسحب من جهه، وراه عندي اون روتاسيون في هاد لو سيلندر من جهه، تما عندي لي دو 1 demi mx point au carré plus 1 demi j theta point au carré. وقلنا بلي لي زينيرجي اللي يكونوا عندنا ولا كاع لي غزو اللي يكون عندنا غادي نكتبوه دائما نكتبوه بدلاله متغير واحد، سما يا الاكس يا تيتا. هما هنايا قالوا لنا بلي كتبوها لنا اون اكس. نورمالمون تعلمنا من الفيديو باسي تاع هذا الموديول كيفاش نجبدو اكس و تيتا. رانا عندنا هذا المثلث، راح نلونه اللي راها فيه تيتا، نرسمه حدايا غادي بالخف باش ما نطولوش. نرسموه حدانا، هذا هو، هذا راها هكا غادي باغ اكزومبل هذه هي تيتا، هذا هو ار. وقلنا بلي عندنا الدوران اللي رانا نديروه دائما بزاويه صغيره، سما هذه في البلاصه اللي راها هاك نفردوها هاك، هذه سموها اكس. سينوس تيتا هي المقابل على الوتر، تسمى اكس على ار، دونك تيتا هي اكس على ار سون ديتاي بالخف. وجي طالها لنا في التمرين، دوك معنينا غير نعوضو 1 demi mx point au carré plus 1 demi j طالها لنا 1 demi mr au carré. x point au carré معناتها x بلوتو رانا التيتا رانا نحولوها تيتا بوين او كاري، معناتها اكس بوين او كاري على ار او كاري. نعوضو التيتا باش تكون واضحه. عوضنا التيتا بهذه، نروحو نجبدو نقدروا لازم علينا بيسكو درنا متغير واحد نجبدو اكس بوين او كاري عامل مشترك. وش نقدروا نجبدو ثاني؟ نجبدو 1 demi، سهلوها على رواحنا. هنا شي تبقى لنا ام وهنا تبقى لنا ان هاد الار مع الار غادي تروح. مهم اون فان كونط غادي تلقوها ام سور دو، هادو كاع مضروبين في اكس بوين باسكو هاد الار او كاري مع الار غادي تروح. سي بون جبدنا او سي. راح نجبدو او بي باسكو عندنا لو سور، دونك اوتوماتيكمون راها عندنا 1 demi كا اكس او كاري.
énergie de dissipation اللي متعلقة بالامورتيسور هي ان دومي كاما ولا توجور ننسى اسمها هاد الرمز اكس بوان او كاري تاعه هنايا. هادي لازم تزيدوها في الديتاي، هادي دايما تكون كشغل هادي اكس متعلقه بالامورتيسور، زعما هذا بشحال راه يقدم وبشحال راه يولي. دونك حنايا هذا عندنا هذا هو اكس، دونك هادي كل ما راها تولي كل ما هادي تقدم هاك هادي راها تقدم باكس، سما اكس تاع لا ماس هي نفسها تاع لامورتيسور. مي لازم نزيدو هاد الديتاي، حنا توجور يروحوا لنا لي بوين في الشكل. هذه هي الانرجي دو ديسيباسيون. نروحو نديرو الاشتقاق تاعنا اللي هو ليكواسيون ديفرونسيال. نكتبوها حاجه الاولى عندنا دي sur dt DEC par rapport x point plus ED باش يكون عندنا ترتيب من بعد تاع لي x و EP. والحاجه اللي غادي تتبدل لنا في السيستم فورسي اللي هي غادي نكتبوها باش تبان غايه تساوي une force extérieure. في لي زوتر سيستم كنا نديروها تساوي صفر، ولكن في هذا السيستم التالي تاعنا ما تساويش الزيرو، تساوي اون فورس باسكو هنا مطبقين اون فورس. عندنا هذه حاجه جديده. غادي هنا كي ديروا اشتقاق باش ما نضيعوش الوقت غادي تجينا ام بلس ام سور دو اكس دو بوين، وهذه غادي تجينا هاك بلس كاي اكس، وهذه طاوها لنا في التمرين في المعطيات. وممكن ما يعطيها لكش غادي تكون اف زيرو كوس اوميغا تي ولا اف زيرو سينوس اوميغا تي. هنا عطاوها لنا هذه هنايا هي هذه هي لا بوساسيون فورسي. حنا كنا نعرفوا اوميغا زيرو بوساسيون بروبر و اوميغا هي بسودو بوساسيون. هذه هي لا بوساسيون فورسي اللي متعلقه بهذا السيستم. بيان سور نعاودو هذه بلي طاوها لنا، غادي نديرها هكا باش تبان بلي حاجه جديده. ها رانا درنا ليكواسيون ديفيرونسيال. دروك خاصهم تاني لا سوليوشن. اون شيرش اون سوليوشن دو فورم اكس. مازال ما كملناش. باش نلقوا لا سوليوشن تاعنا اكس خاصنا نزيدو نكملوا المراحل. شو قلنا حنا توجور كي نوصلوا نديرو اشتقاق ايكواسيون ديفيرونسيال لازم الاكس اللي عنده الاكس الكبير يكون مضروب في واحد باش نطابقه مع المعادله تاعه. كتروش هذا نروحو نديروها هنا باش هذا يكون مضروب في واحد معناتها خاصني نقسم كلش. لازم نقسم كلش في ام بلس ام سور دو، غير هذه لها سور دو. غادي تجينا اوتوماتيكمون x 2 بوين بلس غاما ام بلس ام سور دو، هذه ام وهذه غاما x بوين بلس k x. وما ننسوش كي نقسموا على كاع الاطراف. دونك f 0 سينوس اوميغا تي. هادي نطابقها مع المعادله المميزه لهذا السيستم. في كل سيستم كنا نديرو وحده نطابقوا بها، هنا عندنا وحده جديده نطابقوا بها. غادي نديروها كيف نقولها باش تبان. هذه لازم نعقلوها ونحفظوها برويسانكو. المهم نلقاو حل 2 بي اكس بوين كي هذه عندها علاقه بتاع سيستم امورتي. هنايا نفسها اباغ الطرف الزاوج اللي راه يتبدل، عندنا حاجه جديده هنا اوميغا. تسمى اللي راه فاهم سيستم امورتي يفهم الفورسي. اوميغا 0 او كاري اكس تساوي لامبليتود ا 0 بيسكو رانا دايرين سينوس، دونك سينوس تي. هذه هنايا نفسها تاع الامورتي كون جات تساوي الزيرو. تما نعقلوا عليها. لازم نكونوا فاهمين شاك سيستم. اللي راه فاهم السيستم اللي يبغي يفهم الامورتي يزيد يفهم الامورتي يفهم فورسي. سهله ماشي حاجه صعيبه. دونك من باش نقدروا نخرجوا البي. حرزوا تنسوا تخرجوا 2 بي وتنسوا البي. حنا ما تحقوش 2 بي نحقوا بي. دونك
غادي نديرو هاك بي جينا كويفيسيون d'amortisseur 2 غادي تهود سما بي هي 2m بلس كرونت ام. هادي ما غادي تروح، جبدنا البي نروحو نجبدو اوميغا زيرو. تسمى اوميغا زيرو او كاري هي هادي، تسمى اوميغا زيرو هي لا غاسين. لازم تكتبوهم كاع في ان اكزامين، تكتبوها بالاو كاري من بعد تزيدو لا غاسين. انا غادي نديرها ديريكت باش ما نقعدش نضيعو في الوقت. غادي تجينا اوميغا زيرو هي لا غاسين تاع كا سور 1 بلس 1 سور 2. وما ننسوش تاني بلي عندنا هنايا ا0. ا0 تاني لازم نطابقها معاها، تسمى تجينا حاجه سهله. هي f0 سور 1 بلس 1 سور 2. نورمالمون واحد الانها باينه. جبدنا لي بارامتر تاع هذا السيستم. دروك نروحو لا سوليوشن. حاجه غادي نعرفوها، حاجه لازم نعرفوها على هذا السيستم. الاكس كي غادي تكون دايره عندنا اكس، لا سوليوشن جينيرال هي لا سوليوشن هوموجين بلس لا سوليوشن بارتيكولير. سوليوشن هوموجين معناتها هذه تساوي صفر، اللي هي تاع تاع سيستم امورتي. دونك خاصنا نعرفوا بلي سيستم فورسي عندها علاقه بالامورتي. وهذه اكس بي هي اللي حوسوا عليها في التمارين، هي اللي كيقول لكم في تمرين نقول لكم غير لا سوليوشن، كيقول لكم غير سوليوشن نكونوا في سيستم فورسي معناتها راهم يحوسوا على لا سوليوشن بارتيكولير. هاد لي ديتاي علاش لازم نعرفوه. قادر يقول لك اون شيرش ولا دوني لا سوليوشن جينيرال، يزيدك لو مو جينيرال، تما خصنا نعرف بلي هادي بلس هادي. يقول لي بارتيكولير نعرف هادي، كون ما يقول لي والو نعرف بلي راني في سوليوشن بارتيكولير. دونك سوليوشن بارتيكولير عندها قانون راح نكتبوه. شا هو اكس بي هي ا بالنسبه لاوميغا فوا سينوس اوميغا تي. كنا نديرو في هنايا باش كشغل باش نميزو هاد الزاويه على الزوايا الاخرين، غادي نسموها في ولا ما باليش. المهم غادي نرمزوا لها بهذا الرمز. هذه زاويه كما كنا نديرو في نسيت الرمز تاعها كي داير. كنا نديروها هاك. دونك وهذه ا0 خصني ستيلو، وهذه ا اوميغا تاني عندها قانون هي ا0. هادو كاع كتبوهم اللي باغي يدير ريزومي يكتب حاجه باسكو حاجه عندها علاقه بحاجه. وهاد التمرين نورمالمون راه فيه كلشي على سيستم فورسي. المهم ا0 على اوميغا 0 au carré moins b au carré le tout au carré plus 2b oméga le tout au carré وكلشي تحت الجذر. سي بون. هذه هي عند اوميغا، هذا هو القانون العام. دونك حنايا رانا جابدين ا0 نحن نعوض بها. انا دروك نجاوبو على التمرين. لقيناها اف 0 sur ام sur 2 وهادو غادي يقعدو كيما راهم. يعني نورمالمون لازم نعوضو بهم بويسكو لقينا اوميغا 0 ولقينا بي. ما غادي نفوتها، ليسونسيال نفهمو الكونسيبت تاعها. وعندنا ثاني حاجه واحده اخرى اللي خصنا نعرفوها، خصني ستيلو. نعم باش نديرو بهذا. هذه عندها قانون غادي نكتبوها باش تبان. هذه الزاويه هي ارك طونجونت. هذه قسمه هذه قسمه هذه. دونك نتوما غادي تلقوا قادرين تلقوا هذا الجزء في كاش حل غادي تلقوه كات بي او كاري اوميغا او كاري. انا دايرتهم كلشي تحت الاس باش من بعد نتفكر بلي هذه قسمه هذه تجيني سهله غنعوض. وكاين ان ديتاي هنايا في لا سوليوشن هذه بارتيكولير. هنا الزاويه قادر تكون بلس ولا موان.
اذا كانت هنا بلس، اذا هنا درتو بلس ديروا الارك طونجون تاعكم موان، واذا درتو هنا كيما هنايا في الكا تاعنا رانا دايرين الزاويه بالموان، ندير الارك طونجون تاعي بالبلس. ما ننسوش هاد لي ديتاي. pour le moment كملنا la question 1. après la deuxième question قالولنا en déduire la fréquence de résonance اوميغا ار هي اللي ترمز لكلمة ريزونانس. عندها قانون لازم نفهمو كيفاش غادي نروحو نجيبوها، وهي هاد السؤال عنده ديمونستراسيون اللي حنا ما نحوسوش عليها وما يسقسوناش عليها. المهم عندها ديمونستراسيون راني نقول فيها من دروك باسكو غاديك شغل نعطي اجابه ديريكت، هذيك ماشي انا جبتها هما جابوها. المهم حاجه اللي خاصنا نعرفوها باللي كي نسمعوا، شوفوا كي تسمعوا فريكونس دو ريزونانس عرفوا باللي راكم عند الذروه تاع لامبليتود. حنا كي كنا نقرو في المات ولا في الفيزيك مانيش عاقله وين كنا نقروها باللي كاش داله المشتقه تاعها عند الزيرو تكون الذروه. مانيش عارفه كيفاش نفهم هذا الكونسيبت. المهم المشتقه عند الذروه بلوتو المشتقه عند الذروه تساوي الزيرو. دونك هذه نفسها حنا شنو نروحو نكتبو، لازم نعرفو بلي لا فريكونس كي تكون لامبليتود ماكسيمال معناتها لامبليتود بالنسبه للاوميغا بيان سور المشتقه تاعها بالنسبه لاوميغا تساوي الزيرو. هنايا باش نلقو هادي دونك شنو راح نديرو، هادي راح نعوضوها في راح نشتقو بلوتو عند الاوميغا هي هادي دونك هادي غادي نشتقوها اشتقاق تاعها طويل، هو اللي قلت لكم على الديمونستراسيون. دونك غادي نكتبها ديريكت لا ريبونس تاعها غادي تجينا اون فين كونط تجينا هاكا. غادي نوصلوا لهادي وفي لافان لا فريكونس دو ريزونانس هادي هذا هو لو ريزولتا تاعها، هذا هو الريزولتا. دونك قادرين هنا نعوضوا بالاوميغا رانا لاقينها وبالبي ولا 2 بي اون جينيرال رانا لاقينها نعوضوا بها. نروحوا لا troisième question. اني سي نفهم غروسو مودو باش امور واحد يكون حاكم لي الخيطان تاع السيستم فورسي. قالولنا la troisième question représenter graphiquement la variation de l'amplitude A en fonction de oméga. سما خاصهم منحنى تاع l'amplitude بدلالة اوميغا بدلالة لا بوسيسيون فورسي. نروحو نديرو هنا سما خاصهم هاك هنا اوميغا وهنا l'amplitude. دونك انايا خاصني زوج نقاط، خاصني عند الزيرو خاصني نحوس على الامبليتود عند الزيرو شي تكون وعند الماكس شي تكون. دونك نروح نديرو التعويض تاعنا لامبليتود تكون ماكسيمال عند، ما ننسوش هنا تعلمناها لامبليتود تكون ماكسيمال عند لا فريكونس دو ريزونانس، تما عند هذه تكون ماكسيمال. نروح نعوضو سما بها هادي نحو نعوضوها نصغروا شويه، هادي نعوضوها هنا نعوضوها في هادي. غادي في التالي كي تعوضوا غادي تخرج لكم هكا، تخرج لكم A0 على اوميغا 0 او كاري، و A0 نعوضوها بشفيها غادي تجينا بلوتو هادي عند الزيرو. كي نعوضو هنايا بالزيرو هاواتي نعوضو هادي بالزيرو غادي تروح حتى للزيرو، وهنايا البي غادي المهم غادي كاع تروح لكم الزيرو تبقى لنا هادي. دروك نروحو نديرو تاع عند لا فريكونس دو ريزونانس
غادي نلقاو enfin a0 sur 2b لا راسين تاع والاف غادي كي تعوضوا a0 بالاف غادي تلقاوها هكا ب اوميغا. في الاسقاطات هاد المنحنى لازم تكونوا عارفينه حافظينه. هاد البروفيسور قادرين يسقسوكم هو نفسه، لازم غير الاسقاطات تاعها نكونوا فاهمينها. غادي ا ماكس تجي هنا والا عند الزيرو غادي تجي هنا، وهذا هو لو بوين زيرو. زيرو ما تجيش عند الزيرو باسكو هادو عندنا قيم سما غادي يكونوا عندهم دي فالور، هبيها ما تجيش هنا. المهم يبدا من يوصل حتى لهنا ويهود حتى يولي للزيرو. وعند هاد النقطة قلنا وعند هادي اللي جاية تاع الريزونانس، هذا هو المنحنى تاعنا. باش اذا وصلت المعلومة، ولكن فوالا. La quatrième question, c'est si on enlève l'amortisseur, que se passe-t-il lorsque la valeur de oméga هي oméga de r؟ سما كون قلعنا هذا، كون نقلعوه غير نتخيلوا غادي نقلعه هي هنايا، هادي غادي نقدمها الخيط يقعد يدور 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 حتى يتقطع. كي يتقطع صاي لو سيستم تاعنا غادي يتخسر. هادي كيفاش نفهموها لهم حنايا اش نقولوا لهم؟ سما بويسكو ما كاش امورتيسور، كيفاش غادي امورتيسور تاعنا هادي غير باش نفهم. ما كاش امورتيسور معناتها بي تساوي زيرو، باسكو بي هي اللي ترمز لنا اللي هي اللي عندها علاقه بالامورتيسور، كويفيشن دامورتيسمون. بويسكو بي تساوي زيرو هم يقولوا لنا باللي غادي اوتوماتيكمون غادي نلقاو باللي لا فريكونس دو ريزونانس هي اوميغا زيرو. باسكو كون نروحوا للقانون تاعها ورانا دايرينها هنا، هي بنعوضها بالزيرو، هذه راحت زيرو غادي تبقى لنا غاسين تاع اوميغا زيرو او كاري، هذه بعد تبقى لي اوميغا. دونك فهمنا دروك منين جات هذه وهذه. نروحوا دونك معناتها باللي لومبليتود عند تاع الريزونانس هي نفسها لومبليتود عند اوميغا زيرو. نروحوا نعوضوا الأ تاعنا بالاوميغا زيرو غادي نلقوها مهم لانفيني، غادي كي نحسبوا نلقوها لانفيني. نعوضوا في المعادله تاعنا هنايا، هذه غادي نعوضوها صح، هذه غادي تروح لنا زيرو. هنايا كون نعوضوا هذه باوميغا زيرو او كا تجينا اوميغا زيرو او كا، ثم زيرو عدد على الزيرو لانفيني، ثم غادي تروح لنا لانفيني. شكون اللي ما فهمش هادو يحفظهم ولا يدبر راسه، باسكو نفسها ثم قادر يسقسيك نفس السؤال وهذه هي نفس الاجابه. ولا لك تكون شويه فاهم من جات. هنا عندنا غادي هنايا الأ تاعنا غادي تكون هاك زيرو على اوميغا او كاري غادي يروح حتى لانفيني يعاود يولي الزيرو. هنايا راه رايح لانفيني، واسقاط تاع بين هذا وهذا هو اوميغا زيرو. هذه هي نفسها تاع اللي درنا قبيله كي عاودنا بالزيرو، غادي نلقوها زيرو على اوميغا زيرو او كاي. تما غادي نكتبوا هذه بلوتو هذه زيرو، نكتبوا هذه هنايا ما كاش ماكس، ما عندهاش ماكس باسكو راهي رايحه لانفيني. وهذا هو ليكزارسيس. ما على باليش اذا وصلت للانفورماسيون كاش حاجه ما فهمتوهاش ولا سقسوني في كومونتير ولا في الانسطان جاوبكم. اي à la prochaine.